طلاب هذا السلايد راح نبتدي نشرح Distributed Foundation Wireless Medium Access Control Distributed Coordination Function باستخدام ال CSMA CA Access Method اللي هي Carrier Sense Multiple Access Collision Avoidance. الشيء المانداتوري Access Mechanism اللي موجودة بالستاندرد IEEE 802.11 مبنية على أساس ال Carrier Sense Multiple Access with Collision Avoidance اللي هو CSMA CA اللي يعتمد على Random Access Scheme with Carrier Sense and Collision Avoidance باستخدام Random Backup. يعني شنو Random Backup؟ مثلا عندك هوست، الهوست يحاول إنه هو يعني واجه مشكلة الكوليجن إنه أكثر من نود يصير عملية محاولة الوصول إلى الميديوم أكسس بالشبكة. راح ينتظر الهوست هذا وقت معين قبل أن يحاول يعيد الإرسال مرة ثانية. هذه الطريقة حتى تمنع إذن اللي هي random backup هي طريقة حتى تمنع نفس النود إنه يحدث لها كوليجن مرة ثانية. فالكوليجن avoidance يتم من خلال الراندوم backup. random backup هي خوارزمية يتم تحديد وقت معين للهوست أو أي نود تحاول الوصول إلى الشبكة بأنه يصير لها عملية waiting حتى تحاول تتجنب الكوليجن، يسموه collision avoidance through random backup. أوكي، إذا هي random access scheme ويا الكارير سينس والكوليجن avoidance من خلال استخدام خوارزمية خاصة اللي هي الراندوم باك اب اللي تستخدم لكل نود أو كل هوست يحاول الوصول إلى الشبكة. أوكي، البيسك ميكانيزم للكارير سينس multiple access collision avoidance تشوفها بالفيجر رقم 2 اللي هي يشوف لك الكونتنشن window and the waiting time. فيقول لك هنا إذا كانت الميديم هي idle غير مستخدمة ما عليها لود عالي يعني low load هنا at least بالوقت مالت الديوريشن تم. إذا أنا بدي أرسل طلاب داتا فريم معين أو باكيت عملية الإرسال دا تصير لازم تكون الميديم idle for at least الديوريشن مالت DIFS. وإحنا أخذنا البارامترز 3 أنواع والدي اي اف اس شنو معناه، لازم تكون تعرف شنو معنى الدي اي اف اس. والويتنج تايم هذا يخص منو بالضبط، كنترول فريم لو داتا فريم. الدي اي اف اس طلاب اذا ترجع للسلايدات السابقه راح تشوف انه يخص الداتا فريم ويا الهيلب طبعا من اللي يجيني من الكلير شانل اسسمنت اللي تابع للفيزيكال لاير اللي بالذات البي ال سي بي سب لاير مالت الفيزيكال لاير. هذول الشغله الاثنين راح تمكن النود توصل الى الميديوم ات 1. ليش؟ لانه ده يحسب الدي اي اف اس مثل ما نشوف بالبدايه لقى انه الميديا فري للمده الدي اي اف اس اتليست يعني لهاي المده. هذا راح يخلي شنو الميديا تصير بزي، يعني انا قدرت استخدمها لانه ماكو لود او very light load على الميديا فالفريم راح يبدي يرسل. بس في حالة انه انا راح يكون عندي نودات اكثر بالشبكة وكلها تحاول الوصول الى الميديا to access the media مثل ما شرحت لك هنا، راح نحتاج الى ميكانيزم اضافية اللي هي نشوف لك يا فيجر 3 طلاب. انا ما راح انزل الشرح اللي يخص الفيجر 3، انا حاطت لك فيجر 3 بس انا راح اشرح لك على الفيجر شنو اللي دا يصير. هو مجموعة من الستيشنات 5 ستيشنات كلها دا تحاول توصل الى الميديا اكسس، شلون دا يصير عملية الوصول إلها باستخدام ال CSMA Carrier Avoidance Access Method. أوكي، خلينا نكمل على الفيجر 2. إذا الميديا صارت busy، الميديا is busy. النود have to wait for the duration of the DIFS. هنا ورا ما صارت الميديا busy كل بقية النودات الثانية لازم تنتظر إلى مدة ال DIFS. بعدين راح تدخل إلى شنو الكونتنشن phase afterward. مباشرة بعد ال DIFS كل البقية راح شنو يدخلون إلى الكونتنشن phase اللي هي مرحلة التنافس ما بين النودات اللي بتحاول الوصول إلى الميديا. تدخلها كل هذه النودات في الكونتنشن ويندو. هنا معناها randomized backup. هنا راح تشتغل خوارزمية randomized backup mechanism. أوكي، كل نود راح تحت شو تسوي هنا chooses a random backup time with a contention window. داخل ال contention window راح تشوف انه كل نود راح تختار لها وقت
معين اللي هو اسمه random backup time. ذكرت شنو معنى random backup time حتى avoid the collision. اوكي and delay medium access for this random amount. فما تقدر توصل الى الميديا الى ان تخلص شنو الراندوم باك اب تايم. زين بنفس الوقت النود continue to sense the media، يعني في حالة waiting دائما يصير عندها شنو عملية checking، كأنما watch log timer عندها اللي يحاول دائما يشيك الميديا هل هي فري حتى يقدر توصل لها. طبعا اكو بعد priorities واولويات اليانود بالضبط هي اللي راح توصل الى الميديا. As soon as a node senses the channel is busy it has lost memory. إذا صارت إذا النود هي أنا بدي أقول لك من time to time هي تشيك الميديا، بس الميديا تحسست النود إنه هي صارت busy، يعني another node استغل صار لها access للميديا، معناها هذه النود اللي شيكت وجدت إنه channel is busy it has lost its cycle and has to wait، لازم تنتظر next chance for it، إلا أن الميديا is idle again for at least DIFS. لازم هذه الفترة المعينة ال DIFS قلنا لأنه احنا بدنا نرسل data طلاب data frames وليس acknowledgement أو polling response frame. اوكي